أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. ما شاء الله. إن الله مع الصابرين. الله أكبر الله أكبر. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. ما شاء الله ما شاء الله. بل أحياء ولكن لا تشعرون. ما شاء الله ما شاء الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال. الله أكبر الله أكبر. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. سبحان الله. وبشر الصابرين. ما شاء الله ما شاء الله. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا الله أكبر الله أكبر. إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. ما شاء الله ما شاء الله. وأولئك هم المهتدون. سبحان الله. صدق الله العظيم.